السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في ال tutorial رقم 5 حول برنامج الدورة اللي تيقدمها لكم موقع طالب نت حول برنامج Excel. اليوم غادي نتطرقوا كيفاش مثلا ساليت الخدمة ديالي في ال Excel وبغيت ن sauvegarder هاد الخدمة ديالي، بغيت ن sauvegarder ها. غادي نسالي، ساليت، غادي نمشي لهنا لهاد، يا اما غادي نمشي لهنايا هاد fenêtre هنا وغادي ندير enregistrer، تندير enregistrer تيعطيني فين بغيت enregistrer. هنا le nom ديال هذيك ال classeur اللي باغي يعني نسميه ديالي، انا نسميه ندير ليه formation Excel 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 formation Excel. هنايا تن sélectionner يو يعني هنا الا sélectionner هاد الاولى غادي يخدم لينا غير في les versions من 2007 supérieur، يعني 2007 2013 2010 2013. الا sélectionner نا هادي غادي يخدم لينا les macros، يعني prise en charge ديال ال macro. الا sélectionner نا classeur Excel من 97 2003 يمكن هاد ال classeur ديالنا يخدم عند الناس اللي عندهم 2003 version 2003 و 97. من الاحسن انك ت sélectionner version 97 2003 باش الى هزيتي هاد ال classeur ديالك ديال ال Excel ومشيتي باش تخدمو في des postes اخرين في بلاصة اخرى، حيت انت ما عارفش واش les postes الاخرين فيهم 2007 ولا 2003 ولا 2001. احسن دير هاد ال version ديال l'Excel و تت sauvegarder هادي enregistrer، تيت enregistra ب le nom اللي عطيتيه formation، enregistra le nom اللي عطيتو formation Excel. نجيو دابا الا بغيتي ت imprimer هاد ال classeur شنو غادي دير؟ الا بغيتي ت imprimer ت sélectionner هاد ال bouton عاوتاني، bouton démarrer ديال سميتو، تتورك على imprimer و تت sélectionner هذيك l'imprimante اللي باغي تخرج منها هذاك ال classeur، تدير OK و تي imprimer هنا ال nombre ديال les copies اللي باغي تدير. ولا بغيتي دير l'aperçu قبل من l'impression، يعني كيفاش غادي تخرج هذيك الورقة، غتخرج على الشكل الاتي. هذيك الورقة اللي غادي ن imprimer تخرج على الشكل الاتي. شكرا لكم ونتلاقاو ان شاء الله في ال tutorial رقم 6. كاين اللي غيقول لك علاش ما درتيش هادشي فيديو واحد، بغينا نديرو كل حاجة بوحدها، ويعني كل حاجة نتطرقوا ليها بوحدها ويكون العنوان ديالها بوحدها باش الانسان يعقل عليها مزيان. شكرا، نتلاقاو ان شاء الله في ال tutorial رقم 6.